سؤال: ما قصة وحقيقة قاتل عمار وسالبه في النار؟ هذا الكلام في المناظرة صار كلام قوي عليه وطق وايد عليه مثل ما يقولون، لكن الوقت يعني كان يلزمك ويلزم شيخنا الفاضل أبو ربيعة ويلزم الآخرين، فما صار توضيح. الناس اللي سمعوا عرفوا يعني بعض الجوانب، لكن ودنا يصير الآن، احنا جلسة الآن مفتوحة، ودنا يصير إيضاح لهذه المسألة. أول، هذا الحديث فيه ضعف، والصحيح أنه لا يثبت. قاتل عمار وسالبه في النار لا يثبت أولا، وكذلك إن ثبت هذا الحديث وهو قاتل عمار وسالبه في النار، فكذلك يعني هذا يعني لا يختلف أهل العلم في أن قتل عمار جريمة. وإذا قال الإمام الذهبي رحمه الله تبارك وتعالى، قال: قاتل عثمان وقاتل علي وقاتل طلحة وقاتل الزبير وقاتل عمار وقاتل الحسين وقاتل سعيد بن جبير كل هؤلاء ممن نرجو لهم النار، لا نكفرهم ولكن نرجو لهم النار، أي نتوقع أن يدخلوا النار لأنهم يرتكبوا كبيرة، ذنبا كبيرا، سواء الذين قتلوا عثمان، الذين قتلوا عليا، أو يعني الذي قتل عليا، أو الذي قتل الزبير، أو الذي قتل طلحة، أو الذي قتل عمارا، أو الذي قتل الحسين، أو الذي قتل سعيد بن جبير رحمهم الله ورضي عنهم. فهذا أمر ما يختلف فيه أهل العلم، لكن الكلام هم يدعون أن الذي قتل عمارا هو أبو الغادية الصحابي الغادية الجهني، وهذا غير صحيح أبدا، لأنه جاء في الرواية على ضعفها، جاء في الرواية وقالوا: من الذي قتله؟ قال: رجل يقال له أبو الغادية، وهم يقولون أبو الغادية الجهني هذا من أصحاب بيعة الرضوان. فإذا كان الرجل من السابقين الأولين من أصحاب بيعة الرضوان، هل يقال في الرواية رجل يقال له أبو الغادية أو يكون علما؟ هل يمكن أحد يقول رجل يقال له ابن عباس، رجل يقال له ابن الزبير، رجل يقال له كذا؟ لا يمكن أبدا، هذا علم، لا يقال رجل يقال له كذا. فقوله رجل يقال له أبو الغادية دليل أنه ليس أبو الغادية الصحابي المعروف، وإنما رجل يقال له، هذا إن صحت الرواية، والرواية فيها كلام والظاهر أنها لا تثبت. نعم.